Bonjour، نحن هون اليوم بمنطقة الخراب. لما بتفوتوا على هيك منطقة بتقولوا wow، أنا رايحة أشوف هلأ أحلى تاريخ بالعالم، تاريخ روماني، رح شوف حجر. ليكو هالطريق شو حلوة، خلينا نروح نشوف شو رح يصادفنا هلأ على الطريق. يعني أول معالم التاريخ رح فرجيكم الزبالة، هون بتستقبلكم الزبالة. يعني نحن اجينا اليوم صراحة لنفرجي هيدا المنظر، زبالة موجودة على أول حارة، مش مقبول، كلها عم بتجيب جرادين، حيايا، ريحة بشعة. وما تنسوا إنه هاي منطقة أثرية، يعني مفترض المدخل ما يكون هيك أبداً. هون أول الطريق تبع هالأثر بتشوفوا إنه السياج هيدا كله مكسر، هون مفتوحة الأرض مفتوحة، يعني مين ما كان فيه يفوت على الآثار بيفوتوا بكسدروا، زبالة مكبوبة، هي مفترض تكون مسكرة وممنوع أي حدا يفوت ويدعس على الآثار. وهيك فرجيتكم اليوم هالحارة الحلوة وهالأثارات المهملة. يعني نحن عم نوصل هلأ صوتنا، وهيدا نداء للمعنيين، كل إنسان بغار على آثار لبنان وآثار صور لازم يجوا بس يشوفوا هالمنطقة ويهتموا فيها ويوقفوا الشيء اللي عم بيصير من زبالة ومن حرق، حتى بيحرقوا هون. ينتبهوا لها لهالمنطقة، لأنه يوماً ما رح نندم. هيدي أهم منطقة رح تكون بالعالم.